السلام عليكم، معكم خوكم محمد امين على قناة رحله معاق Disabled Journey. على بالي بلي 2022 غبت عليكم كاع، لكن غبت لظروف صحية. كما على بالنا كاع، 2022 بدات ب les cas تاع الكورونا اللي بداو يطلعوا بالعقل بالعقل، وانا والشركة وين راني خدام تفهمنا بلي كي يلحقوا 500 cas عندي droit ندي un congé ولا un congé sans solde لحماية نفسي. Bon، janvier كاع جوزتو في الدار على جال كورونا. على بالكم بلي تطلع بالعقل بالعقل، لحقت حتى 1500 في نهاية جانفي. لتما زدت prolongé ت ال congé ديالي حتى le 1er mars. Malheureusement ولا heureusement، في هذيك la période تاع جانفي و تاع فيفري كنت نتبع على مشكل صحي، وهو مشكل تاع القلب، لأني عندي مرض العضلات. وكما على بالنا كاع بلي القلب عضلة من عضلات الجسم، والطبيبة اللي كنت نتبع عندها شافت بلي القلب ديالي كان شوية عيان، donc عطاتني ندير les analyses وعطاتني واحد l'appareil اللي صطالتها لي فوق صدري لمدة 72 ساعة باش تقيس نبضات القلب ديالي. و malheureusement ولا heureusement لقات بلي عندي القلب ديالي في الليل يحبس لمدة 4 secondes virgule 7 في الليل برك، قليل وين يحبس في النهار. وانا هاديك la période كنت كي نوض الصباح نوض نلقى روحي comme si درت الحرث تاع hectare complet وحدي بيدي، نوض عيان ميت بالفشلة. كتبت لي برية، قالت لي ديها للسبيطار شوف واش يقولوا لك. انا في السبيطار كيما تعرفوا كاع لازم لكم المعرفة. شفت نسيبي، شاف لي البروفيسور تاع القلب في السبيطار، غير شاف البرية قال لي لازم تجي urgent. Donc au lieu ما ن reprendre الخدمة le 1er mars، malheureusement كنت hospitalisé le 27 فيفري، قعدت حتى le 15 مارس هما يديروا لي في les examens ويحوسوا كيفاش يديروا لي l'opération على جال la scoliose ديالي، parce que عندي ظهري معوج. و le chirurgien اللي دار لي la chirurgie قال لي كانت شوية صعيبة على جال la scoliose اللي عندك، parce que قلبي كي تعوج ظهري قلبي بدل بلاصة، donc جاتهم شوية واعرة. Au lieu ما دير 45 minutes هما قعدوا ساعة ونص. هي bon، l'opération ماشي حاجة كبيرة، الحمد لله نجحت. هي c'est une opération sous-cutanée، معناتها يديروا لك تحت الجلدة، يديروا لك واحد l'appareil هي ت régler نبضات القلب، و en même temps c'est un défibrillateur. Donc défibrillateur هذيك الماشينه تاع واحد كي يحبس قلبو يديروا له شراره كهربائية باش يعاودو ينوضوه. وهاد l'appareil c'est un pacemaker et un défibrillateur en même temps، c'est deux en un. C'est une nouvelle technologie اللي خرجت هاد العام تاع 2022، وانا كنت من الاوائل اللي استعملوها. Donc هي يدير لك هاديك l'appareil تحت الجلدة ويدخل واحد الخيط اللي يروح للقلب وي brancher هذاك الخيط في هذيك l'appareil ويخيطك ويمشيها. بعد هذيك l'appareil كل ما تنقص نبضات القلب هي تعاود تنشطو بالعقل بالعقل باش تكون la tension ديالك stable وما تعياش. ان شاء الله ندعيو ربي يشفيني ويشفي كل مرضى المسلمين. نحيي من هذا المنبر كاع les chirurgiens اللي داروا لي l'opération، parce que كانوا quatre chirurgiens ماشي واحد. نحيي les professeurs تاني اللي كانوا يتبعوني، parce que داروا مجهود كبير باش لقاو الحل كاش يديروا لي هاد le pacemaker. ونحيي تاني من هاد المنبر جيراني تاع بلكور، اصدقائي، عائلتي اللي دعاو واللي خافوا عليا. نحييكم ونشكركم على كاع الدعوات اللي دعيتوني. ان شاء الله دعوتكم في الجنة ان شاء الله، وربي يبارك لكم ان شاء الله في مالكم، في داركم. وفي كل حاجة يا ربي اللي راكم حابين تلحقوا ليها ان شاء الله. انايا نخليكم في هاد la vidéo، راح نزيد نطول شوية، لازم نرتاح، ما لازمش نعيا روحي بزاف باش نعاود نولي لكم en forme. سلام وتهلاو في روحتكم.